بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على من يشاء من عباده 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 فباءوا بغضب على غضب فباءوا بغضب على غضب فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين وللكافرين عذاب مهين وللكافرين عذاب مهين وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا قالوا نؤمن بما أنزل علينا قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه ويكفرون بما وراءه ويكفرون بما وراءه ويكفرون بما وراءه